من البدايه خالص كان نفسي ادرس سينما، بس هو لظروف ان هو اسكندريه ما فيهاش معهد للسينما، وفكره ان تكلفه الانتقال و نقدر نقول يعني ايه ضمان نتائج فكره الانتقال، يعني كل الابعاد اللي هي يعني ممكن تكون سيناريو متوقع. بعد انتهائي من كليه الفنون اللي انا فعلا كنت يعني بحبها فعلا كدراسه وكطريقه للتعبير، بدات اني احاول انتج اشكال للفيديو. كانت في محاولات مختلفه بقى، يعني ما بين ان هو نحاول نصور سيكونس، ونحاول ان احنا يبقى عندنا تتابع، والمونتاج ده كان طبعا بشكل انالوج تماما عن طريق كذا جهاز في اتش اس، ان احنا ازاي يبقى بنحاول نقطع ونلزق ونستخدم الصوت من شريط كاسيت، لغايه اما كان في الاخر طريق او منفذ ان هو جوتا كان بيعمل صالون، وكان في فئه الفيديو، فاشتركت فيه بعمل تم يعني بصعوبه جدا مونتاجه على في اتش اس. ومش بعدها فتره كبيره الجزويت هنا كان بدأ يبقى في حركة ويبقى في نشاط، وكان في الحلقة الأولى للورشة دي اللي أنا كنت فيها، وكان في مجموعة من 9 بس. فهو ده الأمر اللي هو يعني ليه علاقة بفكرة قصة الجزويت. المكان هو أمر يعني حاسم جدا وإنشائي في الأفكار، يعني هو جزء يعني أكيد، وهو ده برضو يمكن بسبب انه دايما انا بحاول ان انا يبقى عندي حاجه اقدر امسكها. يعني انا ما اعرفش اعمل مثلا فيلم الا في مكان انا في ما بيني وما بينه علاقه حرفيا، بمعنى ان هو حتى موقع التصوير ده لازم يكون انا بالنسبه لي يعني ادركت فيه ابعاد الحركه اللي انا اقدر يعني، حتى الحركه الفيزيقيه اللي هو ازاي انا الناس بتبص، او يعني الاسئله اللي انا بعملها لما بكون موجود في مكان انا، هو هنا ايه هو المتوقع مني، او ايه هو تقييم المكان ده بالناس وليا، وهكذا. زي الصحراء مثلا، غالبا بلاقي ان الصحراء مكان بيستقبلني يعني بشكل جيد جدا، ما اعرفش ليه بس هي كده يعني. اعتقد ان الصحراء يعني كان في فيلم عملته في سيوه، لان انا كنت بحب سيوه جدا، لان شايف ان هي بتستقبلني بدرجه، يمكن هي بتقبل كل الناس كده، بس انا على الاقل يعني شعرت ان هو الحيز بتاع سيوه مثلا او الصحراء حيز مرحب يعني. بس ما اعتقدش مثلا ان انا هكون مثلا متوافق مع لو انا مثلا كنت في فرنسا مثلا، وكنت موجود مثلا قدام باب، حتى مش بتكلم على مساحه يعني حتى لو في باب مثلا كده هو كان فعلا شكله مميز بالنسبه لي، بس معرفتي ان انا مش فاهم اللغه بتاعته، مش عارف اتكلم معاه فرنساوي، هحس ان انا بغش يعني هو احنا نسخ شعبيه وحياه، هم افلام روائيه بيستخدم فيهم فكره الدراما، فكره المثلثات وكان في حتى فيلم ثالث يعني برضه في فكره دراميه بشكل واضح جدا. تقريبا هو ده اخر حاجه ليها علاقه بالشكل اللي هو الروائي اللي فيه راوي يعني حكي ليه تسلسل يمكن ان احنا نسرده صوتيا بعد كده. آه الفيلم ده هو كان في جزء منه رغبه في التحرر اكتر من ما هو انا كنت بفترضه من فرضيات، دايما بأسس العلاقات زي ما احنا كنا بنقول دلوقتي مع فكرة ال الأماكن دايما، وانتظار ان هي تتكلم، يعني انت بتستنى الحيطة تتكلم عشان تقول حاجة. ولكن حصل أمر هنا شوية كان جديد، ايه هو؟ انه هي البطلة نفسها كانت بتتناقش مع صديق عنده الفكرة، قصة الفيلم اللي هو كان حكاها لي قبل كده. ف اتكلمت معاه ان هو ان هي ممكن تكون تؤدي الدور ده، او هي بتقترح ان هي معجبه بفكره الكاركتر الاساسي للقصه بتاعته. فهو كان كلمني على القصه، فقال فاقترح عليه ان هو يعرضها عليا. فكره ان هو مثلا حسن الامام اللي هو في جزء في اول الفيلم كده، طريقه عمله وتفاعله التلقائي اللي هو كان بيبقى بيفرضوا عليه الاماكن، هو كان بيتواجد من غير تحضير تقريبا، وبيبدا يتفاعل مع المكان
وبيترجم افكاره ان هو بيقترح حركه كاميرا وزوايا تصوير اثناء اكتشافه للتصوير في الوقت الآني بدون تحضير يعني. فببساطه قلت انا عايز يبقى هو ده المنهج حسن الامام، ان هو يكون في تدفق عالي جدا للمشاعر. وطبعا كان في حاجات كتيره جدا يعني متراكمه من الحاجات اللي قبل كده اللي ليها علاقه بفكره ان هو ايه هي الحاجه اللي الناس مستنياها و فتم هذا الفيلم بكل ما هو يمكن ان يطلق عليه، وانا ما اقدرش اقول ده لان انا مش اكاديمي يعني، بكل ما هو يطلق عليه ستيريوتايب، اللي هو شكل النور، حركه البنت، زوايا التصوير. رغم ان هو كل ده مش هيهم المتفرج، اللي انا كنت متوقع وكانت دي جزء من الموضوع ان هو في شريحه وفي نمط من الجمهور اعجب جدا بالامر اللي هو بين قوسين بيسميه ان هو في شيء رومانسي في الفيلم، وان هو قد ايه ده شيء يعني في نوع من انواع الاخلاص وما الى ذلك. رغم ان هو اساسا انا يعني الفعل الاساسي كان ليه علاقه بفكره ان هو انا اقتحم المكان وابدا استكشفه في لحظتها من غير تحضير كتير، وان انا ممكن استحضر كل انواع الاستيريوتايب. كل ده اللي هو ممكن بعد كده يبقى ليه مثلا تعريفات اكتر بقى وضوحا بقى، يعني فكره ليه الهوا لما البنت بتمشي وهي لابسه سكارف بيبقى ده رومانتيكي، ما اعرفش بس هو بقى كده اعمله. يعني هي الفكره فيها جزء كبير من الالعاب. قال لك الساعة 8 وبعد كده قعدنا وبعد كده الساعة 10 ما يعني على طول جوه كل خطاب يعيشنا في عذاب أليم كده. حسني مبارك. المجموعة اللي متصورة هي فئة بتشتغل معانا كفنيين أو كمسجلين صوت أو كمديرين للإضاءة. المجموعة نفسها اللي هي ظاهرة في الفيديو، فهم مش ممثلين وهم مش محترفين وهم مش مشاركين بالفكرة ولا مدركين ايه هو شريط الصوت او ايه اللي هيحصل بعد كده. فكان الامر ان هو انا لقيت جمهور قليل عنده استعداد ان هو يعني يلهو بعض الشيء لمساعدتي والاستقبال العمل بعد كده بشكل ضاحك جدا. كملت في خطوات تجاه تسلية المجموعة عن طريق اضافات شريط الصوت وعن طريقة القطع والإفكتس اللي كانت موجودة. 3:00 بتوقيت القاهرة، 1 بتوقيت جرينتش، موعد بانوراما النيل. مساء الخير يا جلال. مساء الخير معتزة ومشاهدينا، أهلا بكم ونبدأ من القاهرة. هو النسخة الشعبية كان الفكرة انه يبقى في منتج ينفع في الاخر انه هو يجي في احدى القنوات التلفزيونية والناس قاعدة بتلعب دومينو وطاولة ويتفاعلوا معاه لدرجة ان هو ممكن يجذب انتباه الناس اللي هي مش موجودة في المكان ده عشان تتفرج على افلام، هم مش موجودين في القهوة العادية عشان يتفرجوا على افلام. فده كان نوع من انواع مقاييس منتجات الافلام، منتجات السينما. فكان في جزء في الفيلم انه هو يكون جاذب لافت للانتباه بدرجه ما، وفي جزء منه ليه علاقه بي انا شخصيا بفكره التعلق وبفكره الحياه الكامله. زي ما هو كان الناس بتتكلم ان هو محيط البلازا نفسه ممكن يتجاور فيه كذا يعني كذا فئة من البشر. الأوروبيين اللي هم بيشعروا بأريحية تامة، وكل ما هو متعارف عن المجتمعات الأوروبية إن هي ما عندهاش أزمات بالشكل اللي هو الاثنين أو الأربعة اللي هم كانوا أبطال الفيلم كانوا بيواجهوه، إن هو مش قادر يكون على علاقة واضحة بسيطة إنسانية فطرية مع البنت اللي هو بيتعلق بيها لأسباب أنا مش عارف هي أنا شخصيا ولا هو اللي في الفيلم. بس كانت هي دي الفكرة، إن هو ممكن ده في جزء منه عني يعني وعن ناس أنا أعرفهم يعني. تراجي ولا إيه؟ ليه؟ إيه اللي أنت بتقوليه ده؟ أنا عايزة كده. عايزة كده؟ ما توطي صوتك يا عادل عشان تعرف يا عادل إن أنا كل ما بقولك على حاجة اتجننت يا بنت ولا إيه؟ يلا بينا من هنا. ان هو يتعرض في قهوه زي كده ده حصل فعلا. على فكره هو مش حاجه واحده، ده حاجه والتانيه والتالته، وده حصل فعلا بفضل مساعده ناس. وفي حتى صديق لينا هو بيعمل ده بشكل فردي مستقل تماما. هو بيجمع الافلام وبيعرضها في عدد كبير جدا من الاماكن. هو فعلا بيعمل ده، وده انا شايفه ان حاجه مهمه جدا، و يعني بيعبر عن الشخص الاصلي، ان هو
لا يتلقى اي افكار من اخرين، لا يتلقى اي دعم ادبي تقني من اي اشخاص، الا ان هو بيجمع الافلام وبيعرضها فعلا في اماكن حتى بعيد عن الحيزات والاحياء اللي احنا ممكن نكون بنرتدها. ده بيحصل فعلا. هو حريص على انتقاء الاماكن، يعني المقاهي، النوادي الاهليه والجمعيات الاهليه وما الى ذلك، بل ان هو عرض في جمعيه للصم والبكم، واختار النوع اللي هو ينفع يكون محتوى على عدد قليل من الكلام عشان الناس تقدر تتفاعل معاه، يعني يكون واضح جدا.